شباب، أهلا ومرحبا في هذا الفيديو الجديدة اللي خاصة بتصحيح مواضيع ديال الإنشاء ديال لا برودكسيون إكريت. تصحيح مباشر طبعا على قناة اليوتيوب. بالنسبة للموضوع ديال اليوم فهو بعثوا لي واحد الصديق ديالكم في الواتساب. دونك حنا غادي نحاولوا نشوفوا، طبعا غادي نبداو. أول حاجة هو نشوفوا الشكل. دونك اول حاجه واحد المساله الله يخليكم، بالنسبه للشباب اللي كنصح لهم لي برودكسيون اكريت ديالهم، فربما كنكون قاصح شويه، ولكن هذا راه غير من الصالح ديالكم. كيكونوا لي كريتيك غير على الكتابه، ماشي عليكم نتوما ولا شي حاجه. دونك غير على الكتابه، فاش ما بقاو تاخذوا المسائل ما تاخذوهمش بحساسيه، ولكن خذوهم بجديه. وسميتو ما ما تقلقوش، استافد من الخطا ديالك احسن من انك تقلق. دونك فانا كنشوف هنايا الشكل ديال لا برودكسيون اكريت. هاد لا برودكسيون كتهضر على لي كونفلي اونتر انفون اي بارون. كنشوف الشكل، لا فورم كنشوف غير الشكل غير بعيني، مازال ما كنقراش. ما كتبان لياش لانتروداكسيون معزوله بوحدها، ما نقصش واحد السطر، وما كتبان لياش لا كونكلوزيون، داكشي جايين بحال معجنين بيناتهم. داكوغ. دونك فهذا شويه في لا فورم كيخلق واحد شويه ديال المشكل. دونك من الاحسن لانتروداكسيون نقص سطر ديال الديفلوبمون، تسالي الديفلوبمون نقص سطر ودير لا كونكلوزيون. هادي راه دايما تنعاودها في جميع لي فيديو جميع التلامذ. دونك نمشيو نشوفو الموضوع، نشوفو الكونتوني. دونك كيفاش داير. دونك هذا كيهضر لي على لي كونفلي. لي كونفلي entre enfants et parents sont l'un des sujets. Donc les conflits sont l'un des sujets. Donc هذيك الصون راه ماشي على لي كونفلي، راه خاصها تعود على لي سوجي اللي جاي من بعد. متفقين؟ Les conflits entre parents et enfants est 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 l'un des sujets les plus débattus dans notre société, où un groupe de parents, deux parents ne savent pas comment résoudre et gérer ces conflits. D'accord. Donc très bien, l'introduction مزيانة. عارفين أن الموضوع غادي يهضر لنا على les conflits entre parents et enfants. Les conflits entre parents et enfants sont un phénomène qui se produit, est un phénomène qui se produit dans tous les foyers, tel que il est habituel que des conflits se produisent. Tel qu'il est habituel que des conflits se produisent. Mais le gros problème pour la plupart des parents est qu'ils ne savent pas comment les résoudre. Les parents peuvent facilement gérer comme ces conflits parmi les solutions proposées. Les parents peuvent facilement gérer ces conflits. Point. Parmi les solutions proposées, d'abord, dialoguer tranquillement avec leurs enfants, car le dialogue permet de trouver des solutions de nombreux problèmes. Ensuite, ما problème ساليتي خاصك دير point و ensuite خاصها تكون E كبيرة. Ensuite, essayer autant que possible de répondre aux besoins de leurs enfants, parce que les enfants, surtout les mineurs, ont besoin de soins intensifs. Finalement, ne pas faire de distinction entre eux. هذيك finalement غادي دير intensif، غادي دير point وترجع finalement تكمل في السطر، finalement و F كبيرة. Ne pas faire de distinction entre eux ولا entre les enfants. d'accord. وعندك واحد finalement أخرى معاودة، من الأحسن ما نعاودهاش، ندير pour conclure ولا en guise de conclusion. Trouver des solutions aux conflits et savoir comment les gérer est un est un est une nécessité, je pense. Donc est une nécessité que tous les parents devraient savoir. D'accord. Donc هنايا سيكتب لو بلان سامبل تري سامبل، كيما قلنا غادي تحاول تعتني شويه بلا فورم وترد البال لهاد لي سميتو هاد الملاحظات اللي قلت لك، هاد لي زوبسيرفاسيون اللي قلنا.
سكي بيان في هاد دونك غادي ننصحك انت واحد الحاجه غادي ديرها مزيانه، سي كو غادي تمشي هبط لتحت لا ديسكريبسيون، غادي تلقى لو ليان ديال واحد لو ليان ديال لو سيت ويب، غادي تدخل ليه واحد لو سيت ويب ديالي، غادي تلقى فيه واحد لا بارتي، واحد البوطون غادي يبان لك ديال برودكسيون اكريت، غتكليكي على برودكسيون اكريت غادي يخرجوا لك كاع لي برودكسيون مع لي بلون اللي كنت شارحهم، يعني راه سي عام وشي حاجه وانا خدام فيهم. داكوغ، لوبجيكتيف شنو هو؟ لوبجيكتيف هو انك تفرج، غادي تلقى واحد 4 ديال لي فيديو كيهضروا في الاول غير على لي بلون، تفرج ليهم فقط. انا عطيتك التصحيح دابا، تفرج لهذوك لي 4 ديال لي فيديو، من بعد هبط غادي تلقى دوطخ فيديو اللي فيهم امثله، كاينين امثله اللي مسحهم هكا مباشره، وكاينين امثله اللي حطهم انايا. غادي تفرج لهذوك الامثله واحد بواحد، ما غاديش ياخذوا لك بزاف ديال الوقت، وغادي تشوف تلاحظ مزيان كاينين بعض التعابير كيتعاودوا بزاف، وواحد المنهجيه يعني واحد الطريقه في الكتابه كتعاود تقريبا دايما. الا درتي هذيك الطريقه ديال الكتابه حطيتيها هي هذيك، وزدتي عليها هاد لا كاليتي باش كتكتب، يعني لي زارغيومون كتعطيهم مزيانين، ما كديرش دي زيرور دورتوغراف، فانا كنضمن لك 10 على 10 في لا برودكسيون ايكريت. دونك تفرج في لي فيديو مزيان، خد الطريقه مزيان، وزيد على هاد الحويجات الزوينين اللي عندك، اللي هي الكتابه عندك زوينه، ما كديرش دي زيرور، يعني قلالين لي زيرور عندك، وخدم شويه على لا بونكتواسيون كاينه. داكوغ، دونك سينون لا برودكسيون راها مزيانه بزاف. انا بوغ موا تعطيني هاد لا برودكسيون نصحها، دونك غادي نحيد لك تقريبا واحد 3 بوين على المنهجيه، على لا فورم ما بيناش مزيان. داكوغ، دونك غادي نعطيك واحد 7/10، وكما قلت لك الا رجعتي شفتي لي فيديو اخرين فانا كنضمن لك 10/10 في لا برودكسيون اكريت، حيت كتكتب مزيان وكتعطي لي زارغيومون مزيان. والشباب اللي تفرجوا في هاد لا فيديو حاولوا تاخذوا هاد لي زارغيومون وشوفوا الطريقه باش كيكتب الصديق ديالكم، فهي طريقه ممتازه جدا. كينقصها شي شويه ديال هذيك المنهجيه اللي كنقول، هذوك لو بلون اللي كنحاول نعطيكم، راه سيكو كيكونوا فيه واحد التعابير اللي كيتسهلوا لك. كاينه واحد النقطه كتعطى في لا برودكسيون كتسمى لا كويرونس، كتعطى على لا كويرونس، يعني على داك التسلسل الجيد في الافكار. ديك التسلسل الجيد في الافكار باش كيجي بعض الروابط ولا دي فراز اللي تيربطوا ليا ما بين لي باراغراف ديالي. دونك شباب، ما تنساوش هبطوا لا ديسكريبسيون تلقاو لو ليان ديال لو سيت، سيروا تفرجوا في لي فيديو مزيان، حاولوا مع تاخذوا هاد الملاحظات اللي عطيت سوا في هاد لا فيديو سوا في لي فيديو اخرين ديال الزملاء ديالكم، وتستافدوا منهم مزيان. منها تاخذوا دي زارغومون، تاخذوا يعني سورتو تاخذوا ملاحظات، وان شاء الله يكون غير الخير، ونتمنى لكم التوفيق. وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم كاملين باش يقدروا يعني يستافدوا حتى هما. دونك راه كيقول لك العلم بارطاجيه باش حتى انت باش توصلك البركه ديالو. ونتمنى لكم التوفيق جميعا، وتهلاو في راسكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.